هلو، ازيكم يا حلوين؟ النهاردة هنعمل كريم مزيل عرق كريمي جميل جدا، ناعم قوي وعالي الامتصاص وريحته جميلة جمال يعني. فعلا هيعجبكم قوي. اول حاجة هنبتدي بقى بالطور الزيتي بتاعنا، وهنبتدي نحط الشموع. انا هنا معايا 6 جرام ونص من شمع GMS اللي هو اسمه العلمي جليسرول مونوستيرات، واخدت منه 6.5 جرام. وهضيف معاه 3 جرام ونص ايمالجين B2. لو انت ما عندكيش الجليسرول مونوستيرات او الايمالجين B2، استبدليهم هما الاتنين بالاي واكس اللي هو الشمع النحل المستحلب. وهضيف كمان وراهم 2 جرام من لانت 16 اللي هو اسمه ستيل الكحول، وده مساعد استحلاب. لو مش عندك تقدري تستخدمي لانت 0، الاتنين بيحلوا محل بعض، مفيش مشكلة خالص. واخدت منه 2 جرام. وبضيف 2 جرام من شمع العسل اللي هو البيز واكس، وده طبعا بيتخن لي الكريم بتاعي شوية، بيديله قوام. وهبدأ أضيف الزيوت بتاعتي، وهضيف 10 جرام من زيت الترمس، وطبعا زيت الترمس بيدي تفتيح حلو جدا للبشرة. وهضيف كمان وراهم 10 جرام من زيت السعد، وده لونه، وزيت السعد ميزته ان هو بيقلل من نمو الشعر. وهضيف كمان 10 جرام من زيت جوز الهند المجزأ، ريحته جميلة جدا وحلو جدا للبشرة. جميع الزيوت المستخدمة النهاردة هدية من دكتورة إلهام الإبجي، مصنع الإبجي، اللينك عندكم تحت في صندوق الوصف. هبدأ في الطور المائي، وهنا أنا معايا 146 جرام ونص من الماء المقطر، وهضيف عليهم 1 جرام ألانتوين اللي هو اسمه بالعربي ألانتوين. أنا بضيفه علشان هو مانع تحسس. هيبقى مفيد قوي في الوصفة دي، علشان في ناس بيبقى عندها حساسية من بيكربونات الصودا. وكمان ميزة الألانتوين إن هو كمان مرطب. وبكده انا هاخد البيكرين على حمام مائي يدوبوا. هنا البيكرين على حمام مائي بيدوبوا، وهضيف 2 جرام من الزنك في الطور الزيتي علشان يلحق ان هو يدوب، وهقعد اقلبه شوية لحد لما يدوب. وكمان مش هنسى ان انا اقلب كمان الطور المائي علشان في الالانتوين محتاج ان هو يدوب، فهبقى شغالة كمان شوية بالايدين، بقلب هنا شوية وهنا شوية.
هضيف البيكرين على بعض واقلب شوية بالهاند بلندر لحد لما درجة الحرارة تنزل لغاية 40 ويكون الكريم بتاعي تقل شوية، وابتدي اضيف بقية الاضافات. هنا انا نقلت في بيكر تاني علشان درجة الحرارة تنزل اسرع، لان البيكر كان سخن جدا وكان هياخد وقت طويل قوي قبل لما يعني درجة الحرارة تنزل. هقلب شوية بالهاند بلندر ونتكلم في موضوع مهم اللي هو الشبة هي الألومنيوم سلفيت الخام، اللي هي المادة اللي احنا بنحاول نتجنبها في مزيلات العرق الجاهزة، فبالتالي مش معقول ان احنا نستخدمها هنا، وكده ولا كده ما ينفعش استخدمها هنا، لان الشبة مع الكريم بتفصل التركيبة وبيبقى مية، عشان بس محدش يحاول يعني. والأهم من كده احنا بنتجنبها ليه؟ بنتجنبها لأن هي المسبب الرئيسي في سرطان الثدي. ودلوقتي بعد ما الكريم بتاعي برد وبقى درجة حرارة أقل من 40 أنا بضيف جرام واحد من الفيتامين إي، والفيتامين إي طبعا أنتي أوكسيدنت حلو قوي، بيحافظ على الزيوت وحلو قوي للبشرة. هضيف 2 جرام من زيت اللافندر، وزيت اللافندر طبعا من الزيوت المطهرة، مفيد جدا في مزيل العرق بتاعي. وكمان هضيف 2 جرام من زيت شجرة الشاي، وزيت شجرة الشاي طبعا يعني زيت مطهر رائع ومهم جدا يبقى موجود في مزيل العرق الكريمي بتاعي. وأقلب تقليبة بسيطة قبل ما ابتدي اكمل بقية المكونات. هنا انا معايا 4 جرام جليسرين، وطبعا الجليسرين مرطب، وهضيف عليه 2 جرام من بيكربونات الصودا، وهقلبهم مع بعض لغاية لما يدوب. بيكربونات الصودا طبعا مضادة للبكتيريا وحلوة قوي في الكريم، لكن في ناس بيبقى عندها حساسية منها، عشان كده احنا ضفنا في الاول خالص جرام ألانتوين مع الماء المقطر. هضيف بيكربونات الصودا اللي انا دوبتها في الجليسرين للكريم بتاعي، واقلب تقليبة بسيطة كده، وبعد كده هضيف العطر. وهضيف 4 جرام من عطر الدوف، ريحته جميلة جدا وبيحسسني كده بالنظافة، ريحة صابون الدوف، فأنا بحب قوي أحطه في مزيلات العرق. هضيف المادة الحافظة بتاعتي جرام من الفينوكسي إيثانول، ومعاه نص جرام WS1 بيوكرول. WS1 مانع تعفن. انتوا عارفين ان الفينوكسي إيثانول لوحده مش كفاية في الكريم، فبحتاج احط معاه دايما البيوكرول WS1. لكن انت لو عندك مادة حافظة يعني اعلى من كده، مثلا عندك اوبتيفين بلس، عندك جيرما بن، ممكن تضيفيها وتستغني خالص عن ال WS1، تبقى هي المادة الحافظة بتاعتك ومش محتاجة تضيفي WS1.
بصوا بقى هنا الخطوة دي مهمة جدا. انا من كتر ما ضربت بالهاند بلندر بقى فيه فقاقيع هوا كتير قوي، فانا بقلب كده بالسباتيولا، زي كده بعمل زي فولدنج كده، يعني تقليبه بالمنظر ده، بحاول اتخلص من فقاقيع الهوا، لان فقاقيع الهوا بتعمل لي مولدز، ومولدز دي ممكن تعمل بكتيريا وكده وتبوظ لي الكريم بتاعي. فلازم كده يبقى عندك صبر وبالراحة كده لحد ما الفقاقيع دي كلها تروح، وتبتدي تنزلي بقى ايه في العبوات بتاعتك. هبتدي انزل في العبوة بتاعتي، طبعا زي ما انتوا عارفين متعقمة بكحول ايثيلي 70 ومتنشفة كويس قوي، وابتدي انزل قبل ما الكريم بتاعي يجمد اكتر من كده، علشان النزول يعني عشان الملي بتاع العبوة يبقى سهل، واصبر على العبوة على الكريم بتاعي وهو جوه العبوة بقى يبتدي ياخد قوامه، وبعد كده نجربه مع بعض. هنا بعد ما فات تقريبا ساعتين حطيته في التلاجة شوية عشان يجمد بسرعة بصراحة، وايه نجربه كده مع بعض. هاخد كده حاجة بسيطة خالص وهتشوفوا قوامه جميل جدا. بصوا فرد عامل ازاي، ومفيش اثر ابيض كده اللي هو بيبقى ناتج عن حمض الشمع، عشان احنا ما حطيناش حمض شمع. ويعني امتصاص قوي جدا، والريحه جميله جدا، ريحه نظافه كده، ريحه صابون. حلو قوي قوي قوي، لازم تجربوه بجد لانه رائع. والناس اللي يعني ما بيحبوش مزيل العرق يبقى دهني، هيعجبهم قوي ده لانه خفيف جدا. في ناس بيقعدوا يسالوني نستعمله ازاي، طبعا انا هقول لكم نستعمله ازاي. اهم حاجه نكون واخدين دش يتحط على نظافه، يتحط تحت الباط والاماكن اللي بتعرقي فيها، وبس دي طريقه استعماله. محتاجة رأيكم في جودة الصوت، هل الصوت كده كويس؟ لأن المايك اللي أنا كنت بستعمله باظ، فأنا دلوقتي مش مستخدمة مايك، فعايزة أعرف هل الصوت حلو، رأيكم إيه في الفيديو، جودة الفيديو، كل الحاجات دي.